الشركات ديال لاسيورونس كيكونوا اورغانيزي جينيرالمون في خمسه ديال لي ديبارتمون. كيكون لي ريكلاماسيون، الفينونس، ليغال، ماركتينغ والسوسكريبسيون. ملي كتكون شريتي لاسيورونس راه كتكون دخلتي في واحد الكونطرا مع الشركه باش هي غادي تخلص لك الخسائر، وفي المقابل انت شهريا غتبقى تخلصها واحد البريم ديال لاسيورونس. لي كونطرا د لاسيورونس كيكون فيهم ثلاثه د المكونات. اول حاجه كتكون هي البريم داسيورونس، هذا هو شحال غتخلص كل شهر. المكون الثاني هو المونطون داسيورونس، هذا هو الماكسيموم اللي غتخلص لك الشركه الا احتاجتيها تخلص لك شي خسائر. المكون الثالث هو الفرانشيز داسيورونس، هذا هو المبلغ اللي خصو يخرج من جيبك، يعني خصك تخلصو قبل ما الشركه غادي تكوفري لك الخسائر اللي غيجيو من بعد. كاينين بزاف لي فاكتور اللي كتعتمد عليهم الشركه ديال لاسيورونس باش تقول لك شحال تخلصها كل شهر. بالنسبه لاسيورونس ديال الطوموبيلات فكيشوفوا الدوسي ديال الكوندويت، واش كنتي كدير لك سايد بزاف، كتعمل لي ريكلاماسيون الى اخره. غادي يشوفوا الطو ديال الكريميناليتي في البلاصه اللي غتكون فيها لا فواتور، باش يشوفوا واش كاين الفونداليزم، واش كيتسرقوا الطوموبيلات الى اخره. غادي يشوفوا الماركه ديال الطوموبيل بيان سور. غادي يشوفوا حتى لا ديستانس اللي غادي تكون كدير كل نهار من غتكون كتستعمل الطوموبيل. واحد ستاتيستيك لقيتها انتريسونت، لقيت بان الشركات ديال الكومباني ديال لاسيورونس كيعطيو واحد ديسكاونت للناس اللي كيكونوا ماغيي. علاش؟ لانهم كيقولوا الناس اللي كيكونوا اون فامي كياخذوا موان دو ريسك. وبالنسبه لاسيورونس ديال الديور لقينا عوامل بزاف. لي كومباني جينيرالمون كيشوفوا لا ميتيو باش يشوفوا واش كاين الفيضانات او لا. مثلا في شي منطقه كيشوفوا الطو ديال الكريميناليتي على الفونداليزم وعلى السرقات ديال الديور، لا فالور ديال الدار هي تيضربوا ليها الحساب. واحد ستاتيستيك اللي هي لقيناها انتريسونت، لقيناهم بانهم كيشوفوا لا ديستانس ما بين الدار وما بين ستاسيون، اقرب ستاسيون ديال الوقايه المدنيه ديال لي بومبي. علاش؟ لانهم تيقولوا في حاله ما الا كان شي عافيه لي بومبي غادي يجيو بالزربه، لي ديغا غادي يكونوا قلال والشركه ما غاديش تخلص بزاف ديال لي ريكلاماسيون. كيخدم هذا البيزنس موديل ديال كومباني داسيورونس. فملي كتجمع هي الفلوس من عند الكليان ديالها كل شهر، اول حاجه خصها دير هو انها خصها تحط واحد البول ديال الفلوس باش غادي تخلص منه لي ريكلاماسيون اللي غيجيوها. ثاني حاجه هي عندها مصاريف موظفين خصهم يتخلصوا. ملي كيشيط لها الفلوس كتانفيستيهم. اون جينيرال كاينين جوج ديال المصادر ديال الارباح لي كومباني داسيورونس. المصدر الاول هو لا ديفيرونس ما بين الفلوس اللي كتجمع من الكليان كل شهر ودوك النفقات اللي كتخلص. هذاك الشيء علاش كتلقى لي كومباني كيستعملوا واحد لي زالغوريثم تري كومبليكي باش يماناجيو لو ريسك ديالهم، لحقاش ليكزيستونس ديالهم كامله كتعتمد على شحال غيدخلوا فيرسس شحال غيخلصوا. هذوك الفلوس اللي قلنا كيشطوا كانفيستيهم راه ما كيمكنش لهم يانفيستيهم في اي حاجه، لحقاش كاين واحد لي ريغولاسيون لي تري ستريكت اللي كتمنع عليهم انهم يشاركوا في اي فيكول ديال الانفستيسمون بغاو. فلذلك كيخصهم يخليو لي انفستيسمون ديالهم ليكيد وسيف واحد الدرجه انهم تيكونوا بورين، يعني ما فيهمش الاكسايتمنت. علاش؟ لان غيجي واحد الوقيته غيخصها تحتاج دوك الكاش باش غادي تخلص لي ريكلاماسيون ديالها. وانا السؤال اللي غيجينا هو شنو غنديروا الا كانت كومباني داسيورونس غادي دير فايد؟ بطبيعه الحال غتدخل لا لوا وغتجي لوطوريتي اللي مكلفه بمراقبه شركات التامين. يا اما هي اللي غادي تضمن لي كونطرا ما بين الكليون وديك الشركه، او لا كترونسفيري ديك لي كونطرا لواحد الشركه اخرى اللي كتكون بوكو بلو ستابل فينونسييرمون. ولكن اون جينيرال قبل ما تونجاجو في شي كونطرا داسيورونس ضروري ما نديرو شويه د لا ريشيرش، نشوفوا ليكسبيريونس ديال الشركه، ستابيليتي فينانسيير ديالها كي دايره، الكاستمر سيرفيس الى اخره. هذه هي لا فان ديال هذه الحلقه. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا، واللي عنده شي سؤال ولا شي كومنت يخليوه لينا في الكومنت سيكشن. وشكرا.